السلام عليكم، تحياتي لكم الناس العزاز. كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم غادي نشارك معكم الاجواء ديال التحضيرات راس السنة الجديدة بمدينة فران اطلس المتوسط. غادي نشارك معكم الاجواء ديال فران كي دايرين في هذا النهار ديال الحد، يعني واحد المنظر جميل تبارك الله ورائع، والاجواء كي دايرين والبرد والشمس وكل شيء كاين والشجار وتبارك الله وما شاء الله. الشجر مصوبين، الشجر تما زينوه، يعني الشجرة كاملة على قدها مزينينها تبارك الله، والناس كتصور، والسبع حتى هو دايرين له ديك اللحية بيضاء وما شاء الله. بالنسبة للناس اللي شافوا هذا المنظر وبغاو يجيو يزوروه يجيو، مرحبا بهم. ونخليكم مع التتمة ديال الفيديو، وشكرا لكم المتتبعين ديال العزاز. نتمنى ان شاء الله اللي شاف هذا الفيديو يتبعوا حتى الاخر، واشتركوا وديروا j'aime واشتراك وتعليق يكون زوين بحالكم بحال قلبكم، وشكرا لكم. نمشي نشوف شكون اللي جا عندي، نخليكم مع الفيديو، وشكرا مرة اخرى. نتلاقاو المرة الجاية ان شاء الله فيديو اخر جديد. دابا غادي نقول لكم هنا الله يعاونكم، نتلاقاو مرة اخرى فيديو جديد. السبع دايرين له اللحية، احتفال راس السنة. شفتوا؟ هنا كيركبوا ياك؟ يلا قطعي قطعي. ها ها من هنا كاين المنظر زوين. حتى الفوق.